كاوش ميديا. مرحبا. من فترة طويلة بنسمع صاروخ كروز، مسيرات درون، وميليشيات وكيلة أو بروكسيز، ولكن الأكيد هيدي وسائل لخدمة استراتيجية إيران الكبرى يلي بتقوم على ما يلي في مسرحين: الجبهة الجنوبية والجبهة الغربية، واستغلال الفراغ بالهلال الخصيب لبناء الجسر البري. أما المشروع النووي فهو بيخدم مباشرة المشروع الإقليمي، يعني استغلال واستنزاف الغرب لتحقيق الأهداف، وليس بالضرورة اليوم الحصول على قنبلة نووية، لأن الجسر البري بيقولوا هو القنبلة النووية الفعلية. فشو عن المسرح الجنوبي؟ الهدف هو المضائق هرمز والمندب والتأثير على تدفق النفط إلى العالم. مشان هيك اليمن هي وسيلة لتثبيت المملكة مسرح للتجارب، وبالتالي تأمين الغطاء وإمكانية النكران أو الدينايل لأي عمل عسكري. هيك صار مؤخرا مع المملكة يلي فيها الكثير من الأهداف ذات القيمة الاستراتيجية، أهمها النفط، المطارات، ومنشآت حيوية أو تحلية المياه الحيوية للمملكة. ولكن شو هي الدينامية على المسرح الغربي؟ الفراغ اللي سببته داعش وسقوط الدولة بالعراق وسوريا، بالإضافة للركن الأساسي بلبنان الأكثر نجاحا للمشروع الإقليمي الإيراني، خلق ما يسمى الجسر البري على مسافة 1700 كيلومتر بين طهران وفلسطين المحتلة. دينامية بهذا المسرح معقدة، لأنه في إسرائيل، وهي على الشكل التالي: بتثبت إيران لإسرائيل وإلهائها داخل فلسطين المحتلة عبر حماس والجهاد بغزة، ممكن مستقبلا بالضفة الغربية. على الجبهة السورية بجولان المحتل في فعل ورد فعل حتى الآن، الصورة غير واضحة لأنه الدور الروسي هو الميزان، بس الضغط على إسرائيل قائم. مشان هيك إسرائيل تحاول نقل الصدام إلى الداخل العراقي بعض الأوقات. أما جبهة لبنان فهي الأقوى، وهي عمود الاستراتيجية بالجبهة الغربية، لأنه إيران في تجربة حرب تموز بال2006 عطيتنا نموذج عن شكل الحرب المستقبلية إذا حصلت. لكن الأكيد أنه ما يجري على الجبهة الجنوبية باليمن ومع المملكة هو مرتبط ومتناسق تماما مع الجبهة الغربية. آنچه در مورد ما میگویند